السلام عليكم، معكم امين من قناه امين التعليم. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله وصلنا للدرس هذا اللي هو العنوان ديالو هو لي سو برودوي. دونك بطبيعه الحال التتمه ديال الموديول ديال لا كونطابيليتي اناليتيك، وبالضبط وصلنا داك لي ديتيرميناسيون ديال لو كو دو ريزولتا في الحالات اللي تكونوا بارتيكولي خاصين. عندنا دي برودوي ريزيدويال كنا شفناهم، وعندنا لي زونكور، ودابا وصلنا لي سو برودوي، وهادو كاملين تيأثروا لنا على لو كو دو برودكسيون ديال واحد لو برودوي. بما انه اثر لي على لو كو دو برودكسيون ديال واحد لو برودوي، اوتوماتيكمون غيأثر لي على لو كو دو ريفيان. بما انه اثر عليا لو كو دو ريفيان، طبيعة الحال غيأثر لي على شنو؟ على الريزولتا، سوا ديك البينيفيس سوا اون بارت. اوكي، دونك عطيني هاد لو سو برودوي الديفينيسيون ديالو باش نفهم. تيقول لي لو سو برودوي ايت ان برودوي سكوندير، يعني واحد لو برودوي ثانوي. بما انه كنسمع ان برودوي سكوندير، دونك اوتوماتيكمون كتجي العقل ديالي راه كاين واحد لو برودوي اللي هو برينسيبال. سا مارش، بمعنى كاينين جوج ديال لي برودويات كديرهم هاد الشركه من خلال برودوي واحد. خليني ماشي كامل نكملو. تيقول لك le sous-produit est un produit secondaire obtenu en même temps qu'un produit principal. مأخوذ من داك لو برودوي برينسيبال اللي اصلا معتمد عليه الشركه في الصنع ديالها. اوكي، ابري ترانسفورماسيون ديال لا ماتيير بروميير. واخا لا فورمول عندي، اول حاجه خصني نحسب باش نلقى لو كو ديال برودوي برينسيبال، خاصني نحسب لو كو ديال برودوي ديال الكو ديال البرودكسيون ديال سو برودوي. نعطيكم واحد المثال بسيط عاد ندخلو في لي فورمول. دونك كاين واحد المثال اللي كنا ديما كنشوفوه، واحد لونتربريز كتصنع مثلا 100 بياسه من لي برودوي دوك الجلالب باغ اكزومبل، كتصنع جلابات. اوكي، كتصنع هاد الجلالب هادو. هاد الشركه هادي كتصنع هاد الجلابات انطلاقا من لاشا، كتشري مواد اوليه اللي هما دوك التواب. سا مارش، دونك كتشري داك التوب اللي هو لي ماتيير بروميير، ملي كدير لهم لا ترانسفورماسيون كتعطينا واحد 100 جلابه. اوكي، دونك راه هذيك 100 جلابه هي البرودوي الرئيسي برينسيبال ديال ديك لونتربريز اللي اصلا هي عواله انها تبيعو. ولكن اون ميم طون دوك التواب، داك التوب البقايا اللي كيشيطوا ليها من الصنع ديك لا كونتيتي ديال الجلاب ديال الجلابه، هذيك التوب البقايا اللي تيبقى ممكن تصنع به بزيطمات باغ اكزومبل، اي حاجه تخيلها في عقلك، بزاطم مكونين من نفس الماتيير بروميير اللي صنعت بهم دوك الجلالب اللي هما دوك التوابات. هادوك البقايا ديال داك التوب ما خاصهمش يضيعوا حتى هما. اش دارت بهم الشركه؟ صنعت بهم بزيطمات. هنا كندخلوا في واحد لو برودوي اللي هو سكوندير ثانوي، ما كانت الشركه عواله انها تصنع، غير حيت شاط ليها التوب صنعت منه برودوي واحد اخر سكوندير ثانوي، تمكنت منه انها تبيعه وتربح منه فلوس. هادشي باش سميناه ان سو برودوي. لو برودوي هو جلابه، لو سو برودوي هو داك البسطام. سا مارش. اوكي، دونك باش نحسبوا هذاك لو برودوي لو كو دو برودكسيون برينسيبال اللي هو اونتر بارونتيز جلابه، تيقول لك خاصك تبدا تحسب لو كو دو برودكسيون ديال سو برودوي اللي هما دوك البزيطمات. فاهمين؟ اول حاجه باش نحسبوا لو كو دو برودكسيون ديال دوك البزيطمات، تيقول لك غدير لو بري دو فونت، يعني بشحال بعتي دوك البزاطم، نقص منهم لا مارش بينيفيسيير ونقص منهم لي فري ديستريبيسيون. هادشي كيف ما شفنا الفيديو اللي قبل من هذا. سا مارش، اللي قبل من هذا اسمحوا لي. عاد موراها كنجيو نحسبوا لو كو دو برودكسيون لو برودوي برينسيبال اللي هو ديال الجلابه. دونك كنشد لو كو دو برودكسيون جلوبال اللي داخل فيه لو كو اللي داخل فيه المونطون اللي لقينا في لو كو دو برودكسيون ديال البسطام، زائد
لو كو البرودكسيون جلوبال، لاحظ معايا المصاريف، عاد كنقص منه لو كو دو برودكسيون ديال السو برودوي. خلينا الا ما فهمتش هادشي كامل عطيني اكسرسيس باش نحيدو هاد الغموض كامله وغادي نفهمو هاد السو برودوي. دونك نديرو اكسرسيس دابا باش ما يبقاش عندنا حتى شي مشكل. دونك اكزامبل، اون انتربريز فابريك واحد لو برودوي اللي هو بي ا بارتير دون ماتيير بروميير ديالاش ديال ام. اوكي. Elle obtient en même temps un sous-produit S. Les données pour le mois de juin 2010 sont les suivants. Donc, كتصنع لنا واحد الشركة واحد البرودوي بي رئيسي برينسيبال عندها انطلاقا من ديك الكونتيتي ديال ماتيير ام بروميير. اون ميم طون كيخرج ليها واحد لو سو برودوي اللي كتستنفع منه وكتبيعو. Ça marche. Les données pour le mois de juin 2010 sont les suivants. Production ديال لو موا 3000 يونيتي ديال بي، يعني سي هاد الشركة صنعت 3000 برودوي رئيسي اللي هو بي. اون ميم طون خرج ليها واحد لو برودوي ديال واحد ان سو برودوي اللي سمي ديالو اس بشحال لا كونتيتي ديالو 600 يونيتي، ولكن استفدت منه وباعته. سا مارش. لو كو دو برودكسيون جلوبال مجموع ديالهم هو 64200 درهم فلوس. سا مارش اللي هو جلوبال، داخل فيها لا برودكسيون ديال بي برينسيبال وداخل فيها لا برودكسيون ديال ان سو برودوي اللي هو اس. تيقول لك كمعلومه هاد لو سو برودوي اس اي فوندو بعتو. اوكي. 10 اسمحوا لي، دونك هادي راه 10 دراهم، اسمحوا هادي راه 10 دراهم نصحوها. دونك 10 دراهم لونيتي. Ça marche. هاد 600 يونيتي ديال اس راه باعتها ب 10 درهم الوحده. لا مارش بينيفيسيير شنو 20% et les frais distribution 10% de prix de vente. Ça marche. Calculer le coût de production de ce produit S. Donc نحسب le coût de production هو الاولاني ديال le sous produit S. كيفاش كندير ليها؟ على هاد الطريقه هادي. دونك كندير لو بري دو فونت كيف ما تعودنا، عندي 600 يونيتي ديالاش ديال لو سو برودوي، ضروري كنحسبو هو الاولاني هو لو سو برودوي اس. دونك كل يونيتي بعتها ب 10 دراهم، سكيل في كنضربها فوا 10 كتخرج ليا 6000 درهم. هذه فلوس انا ربحتها ودخلتها في جيبي. حيد منها لا مارش، حيد منها لي فري ديستريبيسيون. دونك سكيل في هاد 6000 درهم اللي دخلتها انا فلوس في جيبي نقص منها لا مارش 20% ديال 6000 درهم، غتكون عندي 1200 درهم نحيدها من 6000 درهم. عاوتاني هذيك 6000 درهم اللي دخلتها من جيبي اون ميم طون حيد منها لي فري ديستريبيسيون اللي هي القيمه ديالها 10%، دونك نحيد منها 600 درهم. بما انني انا دخلت فلوس وربحت 6000 درهم نحيد منها لا مارش 1200 ونحيد منها الديستريبيسيون 600، غتبقى ليا الفلوس اللي دخلتها في جيبي وربحتها انايا من هاد الفوند ديال السو برودوي اس هي فقط 4200 درهم. مناياش من لا كونتيتي اللي عطاونا ديال اس، ها هي من لا كونتيتي ديال السو برودوي اس. دونك الا قسمتها غنلقى عندي لو بري يونيتير هو 7 دراهم. دونك لقينا le coût de production ديال produit ديال sous produit ديال اس. ça marche. دابا عاد غتوصل للمرحله ديالاش ديال لو كالكول ديال لو برودكسيون الرئيسي برينسيبال. سبقنا للسو برودوي عاد ندوزو للبرينسيبال. دونك لو كو دو برودكسيون جلوبال اللي هما داخلين فيهم بجوج ديال بي برينسيبال وعاد لو سو برودوي اس تيقول لك بجوجهم راهم 64000 درهم و200. سا مارش. لاحظتي معايا ملي بعتي البرينسيبال زائد الفلوس ديال البرينسيبال اللي بعتيهم زائد هاد الفلوس ديال السو برودوي اس 4200 بجوجهم ربحتي ودخلتي في جيبك 64200 درهم. ولكن انا بغيت غير نعرف لو كو دو برودكسيون الرئيسي. سكيل في سهله، المونطون جلوبال نقص منه هاد السو برودوي الفلوس اللي دخلت انايا 4200 وغنلقى راسي ربحت في لو كو ديال برودكسيون برينسيبال هو 60000 درهم اللي ربحت في البرينسيبال وربحت 4200 في السو برودوي. دونك هاد 60000 درهم
قسمها على 3000 منين جبتها كلشي عاطينهم لنا 3000 يونيتي ديال برينسيبال و 600 ديال سو برودوي. دونك انا كندرس البرينسيبال حاليا، دونك 3000 ديال برينسيبال غنلقى راسي ربحت في كل يونيتي برينسيبال 20 درهم. سا مارش. دونك هادشي كلشي هاد لي بي دي اف غتلقاهم ان شاء الله في لو سيت ديال www.amil-التعليم اسفل الفيديو. تيليشارجي تلقى جميع لي موديول، اي حاجه تيليشارجيها من ا حتى زد راه سي غراتوي على شكل بي دي اف، وتيليشارجي لي فيديو غتلقى داكشي بالترتيب. ونتمنى لكم بالتوفيق، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.